طلع بالإخوة، طلع شو رح يقدموا لله. طلع للمذبحين. كان المذبح مكان مرتفع مصنوع من الحجارة أو التراب، وكان المذبح مكان للموت، لأنه كان يحمل الذبيحة بمكان بين السماء والأرض أو بين الله والإنسان، وكان لازم تتولع النار بالأشياء اللي بتنحط على المذبح. وما أنه الله بيعمل العدل دايما، بس هو كمان بده يبين الرحمة. لكن كيف ممكن يعمل هالشغلتين بنفس الوقت؟ أو كيف بيقدر يدين الخطية بدون ما يعاقب الخاطئ؟ بعد وقت طويل من أيام قايين وهابيل، قال الله للنبي موسى: لأن نفس الجسد هي في الدم، فأنا أعطيتكم إياه على المذبح للتكفير عن نفوسكم، لأن الدم يكفر عن النفس. وقال الله كمان: ويضع يده على رأس المحرقة فيرضى عليه للتكفير عنه. لكن شو معنى الكفارة؟ معنى الكفارة هو دفع الفدية المطلوبة لتتغطى الخطايا اللي الناس عاملينها وتتطهر وتنغفر. بأيام العهد القديم قال الله للناس إنه هو بيقبل إنه ينسفك دم بعض الحيوانات اللي ما بتشكي من عيب واللي صحتها منيحة، مثل الخواريف والتيوس والبقر والحمام، حتى تكفر عن خطاياهم. ومع إنه دم هيدي الحيوانات بتكفر عن الخطايا، بس هي ما بتكفر عنها للأبد، لكن هي بس للوقت اللي فيه الله رح يدبر الذبيحة الكاملة لدفع الثمن الحقيقي اللي بيطالب فيه ناموس الخطية والموت. وهلأ طلع بقايين وشو رح يقدم لله؟ قديش مجموعة هالفواكه والخضرة الرائعة، وبدون شك تعب كتير حتى يقدر يجيب هيدي التقدمة، بس ما كانت كافية تتكفر عن خطاياه، لأنه ما فيها دم ولا فيها موت أي حيوان. بالمقابل طلع وشوف هابيل وتقدمته. شو هالمشهد الحزين المؤثر؟ فالخروف الصغير مربوط ورح ينذبح، وشايف هابيل حاطط ايده على راس الخروف. ولأنه هابيل آمن بخطة الله، شال الله كل خطاياه وحطها على الخروف. وشكر هابيل الله لأنه مع أنه بيستاهل عقوبة الموت، لكن الله رح يقبل دم الخروف للتكفير عن خطاياه. وكانت شريعة الله بتقول إنه كل الخطاة لازم يتعاقبوا بالموت، لكن الله بعدله ورحمته رضي إنه الخروف يموت بدل عنه. والله سمى هيدا القانون شريعة ذبيحة الخطية. شريعة ذبيحة الخطية حررت هابيل من ناموس الخطية والموت. لكن شو بالنسبة لقايين؟